السلام عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايروا وليداتكم؟ اجواجكم؟ كلشي هاني؟ خوتي خواتاتي، اليوم كنوجد معكم واحد الطويبله ديال عيد المرأة. كنصيفط التحية للعيالات كاملين وكل ما هي مرأة في العالم كاملة، كنصيفط لها التحية وكنقول لها كوني قوية وكوني مراة مرموره مراة وقاده. كنصيفط لكم البنات كاملين والميمات، كل ما هي مراة كنصيفط لها واحد البوسه كبيرة كبيرة كبيرة. كنبوسكم كاملين كنهدي لكم هاد القليب لجميع الامهات كاملين في العالم. كنصيفط لكم التحية وكنقول لكم كونوا دائما واقفين مزيان، تهلاو في وليداتكم وتهلاو في الازواج ديالكم، وانا كنصيفط لكم تحية كاملين. اليوم كنشارك معكم هاد الطويبله الجميلة، وقلت علاش ما نشاركش مع الحبيبات ديالي. هاد الطويبله وجدتها لرمضان ان شاء الله يا ربي. هاد الاواني اللي شريت باش نعملوهم ان شاء الله يا ربي في رمضان. غير وريتكم الطابله كيفاش كتجي. عندي هنايا لاله، عندي هنايا الصوبه، la soupe بالدجاج، هانتوما الشوربة غزاله اللي وجدتها معكم. وعندي هنايا هاد الطرطه الجميلة، هانتوما كي دايرة غزاله وجدتها، داكشي اللي كتوجدو في رمضان. وجدت هنايا هذا تيراميسو، هانتوما كي داير غزال. من بعد غنحط لكم في القناة. هادو فيها عملت فيها الشريحة، هادو اللي كان جابت لي صاحبتي. هادي فيها السفوف وهادي فيها التميرات وهادي البيتزا ها هي وجدتها معاكم. وجدت لكم الطاجين يا لاله. شني فيه شني فيه شني فيه؟ يلا قولي لي البنات شني فيه، يلا اللي عرفت شني فيه تقولها لي، تكتبها لي في commentaire. ايوا ها انتم يا البنات، ها انتم طويجن باللحيمه والبرقوق، هذا الطاجين المفضل. عندي هذه عاوتاني، هانتوما اللي عمرتهم حتى هما. ايوا صافي يا البنات، هذا خبيز والعصير ها هو اللي بغى يشرب العصير، وهذه هي الطويبله د رمضان. هي كنوريكم كيفاش كديروه. هذا اتاي ها هو درتو هنايا، هانتوما يا المشاهدين يا المتتبعين ديالي، كنهدي لكم هاد الكويزات هاي. ايوا صافي، هذه هي الطويبله ديالي، وانا دائما كنتوحشكم، كنبغي ندخل معاكم باش نشارك معاكم هذاك الشيء اللي كنعمل كامل، بغيت نشاركو معاكم. وقلت علاش ما نحطش هاد الطويبله ديال اليوم لعيد المرأة، وقلت نحتفل براسي. صراحة الله معايا صاحبتي ما بغاتش تبان في الكاميرا، جات هي غادي تتعشى معايا، وبحال والو الوالدة غادي تجي وهادي وخوتي وكلشي، وان شاء الله يا ربي نجلسو ناكلو الماكلة ديالنا، هاد الماكلة البسيطة اللي عوضتكم عليا. ايوا اجي نسطالي، بلاتي نسطالي، ما قلت لكمش من الاول، نقول لكم في الاخر بلاتي نسطالي. شكرا للبنات، وكنشكركم على المتابعة اللي كتابعوني وكتدخلوا كديروا لي اللايكات، كتكتبوا لي التعاليق زوينين. انا كنشكركم وعمري ما غادي نتخلى عليكم، وهانتوما دائما في القلب، وها يعني كنبغيكم بزاف. تابعوني يا البنات على الطوابل ديال رمضان ان شاء الله يا ربي. اي حاجة وجدتها غادي نشاركها مع الحبيبات ديالي. وانا دائما معكم وما عمري غادي نتخلى عليكم. اكسيو خليوه دابا بقى كيجيبوا والو، دابا غندوروا للشهيوات رمضان. بغيتوا البنات نحط لكم السلو، بغيتو نحط لكم الشباكيه، اي حاجة بغيتوها قولوها لي، كتبوها لي في التعاليق نعملها مع الحبيبات ديالي، اولا الشهيوات شي حاجة اللي تبارك الله دابا كلشي ولاو كيعرفوا يديروا كلشي. انا كنهضر مع اللي عاد بداو مساكن يخصهم. بغيتو المقادير ديال البيتزا ولا اي حاجة بغيتوها ديال الطرطه ولا ديال المهم الشربات، بغيتو نقدم لكم الشربات على الشكالات، كاينه ديال الحوت، كاينه ديال الكامبا، كاينه ديال الدجاج، كاينه ديال المهم اللي بغيتو، اي سوبه بغيتوها نقدمها للحبيبات ديالي. حيت الحريره دائما في رمضان ملي كنشربوا الحريره ما كنقدروش ناكلوا حاجة اخرى، وبنادم كيبقى يجري ويجد ويجد، وملي كيحط هذيك الزلافه الحريره كيشربها صافي ما كيبقى ياكل حتى شي حاجة. الشوربة لا، الشوربة لا شربتيها واخا كتشربي الشوربة كتقدري تاكلي ماكله اخرى، حيت الشوربة ما فيهاش الطحين، الحريره كنديروا فيها الطحين، هذاك الشيء كتقل علينا. وكنتمنى البنات هذا الفيديو يكون عجبكم ويكون في المستوى، وانا بغيت نشارك معكم مع الطويبله ديالي الجميلة، وقلت علاش ما الحبيبات ديالي. يلا البنات تابعوني في الفيديوهات اللي جايين ان شاء الله يا ربي، ما جاي راعي لان غادي يجي عقرب الرع. يلا. ها انتم الحبيبات ديالي، دابا نوريكم ديك الشعلة خاطري. ها انتم هذا الطبيصلات راه جاوني بحال الطويجين، هذا الطاجين عاد شريته من سينا ام، زوين يا البنات، عيسروا يجيبوه. وهذه هي الطرطه اللي وجدت اليوم، الا بغيتو المقادير نقول لكم المقادير. وهذه هي السوبيره اللي شريت من عند سينا ام، وهذا الطويجين ديالي ها نتوما بالبرقوق. نتوما ما كنبغيش ندير فيه الجنجلان في البرقوق، حيت كاين اللي كيبغي يديرو وكاين اللي ما كيبغيش. ها نتوما جينا وحده. وكنتمنى الله تعجبكم هاد الطويبله الجميلة. اكثر هاد البلاطو عجبني بزاف. نتوما يلا البنات تابعوني وانا كل خطره نحط لكم طويبله.